اليوم عشت معكم هاد السوايع، قلت في راسي كيفاش عشتوا هنا 14 عام. احكي لي يرحم والديك. عشنا كيما راك تشوف. كان النهار الاول كان شوية كنا نخدموا، جينا مغبونين هنا، دخلنا في هذه سبناها غير حجر حجر حجر، من كي طليت منه تخلعت. ولينا بشوي بشوي نقينا صلحنا هذيك، صبناها معمره تبن، دوك الديار هذوك الناس هذوك ديالكم معمرين تبن. تبن معمرينهم بوطه بوطه هكا. حاولنا مالينهم اللي كانوا ساكنين، اللي كانوا داسين بوطتهم، خرجونا. البوطه نقيناها صبناها معمره معمره صليحه، ريحه ما تشم تقدرش تستحملها. الكوزينة شفتها، يعني المطبخ مش مطبخ يعني. واش دير كيف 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 ريبوله ال plein-fouet ثاني كي تصب النو يتهوت تولي قواديس. كي كنتوا عايشين 300,000 مدخول؟ 300,000 كان هو يبريكولي شوية، خاطر مسكين كان يخدم هكا على روحه، كان يوقف قدام لا يطيح، كان يشرب دواء ويوقف. لازم كي يروح يخدم على وليداته لازم sport. نعم، يدير sport ويشرب دواه، بعدك يخرج. كان يربط السبته تاع ظهره، يربط السبته باش عادك يخرج يدفي روحه. هيا بشوية كي ولا يكمل الدواء كيما قال لك طاح، بدات له بضيقه التنفس والدوخه، ومن بعد هود كاع. تسمى الليد اللي كانت تحرك عليكم وتجيب لكم حبست. حبست. ومن بعد؟ هاي قعدنا كيما وليدات ثلاثة يقروا. يقروا يعرفوا يقراوا مساكين، سلامتهم يقراوا ويجيبوا المعدلات الله يبارك. بنتي الكبيرة هذيك الوسطانيه شت ال plafond كاع طايح. طايح طايح، عاد كل من يطيح من يلصقوه كيما الكوزينة هذيك دايرين لها. راني شفت دايرين مدريه مدريه contreplaqué كيما كون نعيطوا ذاك جارنا مسكين يدير لنا الجبس باه ما تعاودش تطيح. هي مادام تشرب في الماء مادام تهود الحيطان يهودوا، ها اللي تصب النوم تكمل. مين ترقدوا لداخل ما تخافوش تقولوا دوك يطيح علينا في الليل؟ تولي تقارع غير وانت في الحيط يهود. وليداتك كي تخمي عليهم؟ تلمدهم كاع في رحبه. تسمى ترقدي وعقلك تبات قاعد، نهار اللي تصب النوم ولا رعد تبات قاعد، كي يقوى الريح هذاك الباب يطير. وحاجه واحدة اخرى اللي حرت فيها، انا شفت الحجرة هذه. معروف ان تسكن فيها اللفعه العقرب، تسكن الفوعه الحيوانات الهوايش كاع اللي. ومن يرقدوا وليداتك حداك ما تخافيش عليهم، ما تقولش دوك يقرصهم حنش؟ ما تبات قاعد خطرات وخطرات والفنا.